مساء الخير، Joyeux Noël و Merry Christmas لكل المشاهدين يلي عم بيتابعونا. هاي هن اجواء عيد الميلاد، هول هن اجواء من الاخر. حلقة جديدة بكريسماس، وبمناسبة هالعيد بدي أعيد كل اللبنانية اللي عم بيتابعونا على ال MTV، خاصة كل الدياسبورا اللبنانية المنتشرة بكل بلدان العالم، إن كانوا بالبلدان العربية، بأوروبا، بأمريكا، بسيدني، بكل بلدان العالم. بعرف كتار منكم بركي ما قدروا يجوا على لبنان تيمضوا العيد إلى جانب أقربائهم وإلى جانب أصحابهم بلبنان، بس إن شاء الله بهالساعة ونص ننقلكم من قلب العاصمة بيروت أجواء لبنان وأجواء عيد الميلاد بحلقة جديدة بمن الآخر. الليلة الكل عايش على كيفه، ونحن رح نعيد عيد الميلاد كمان على كيفنا مع نادين الراسي، موسيقى البيانو ومفاجآت عديدة مع ميشيل فاضل، أغاني كريسماس مع جريس أيانيا ولارا اسكندر، وأكيد رجعت لعنا ب show خاص بأجواء عيد ميلاد ديان أوساليفان. Merry Christmas للكل.